السلام الاخوان، نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. عارفين راسنا غبرنا عليكم بزاف، ودابا غنبارطاجيو معكم فيديو. هذا هو الموتور ديالي، راه عنده دابا عندي واقيلا شي عام ونص بحال هكاك، ما عمري جات الفرصة باش نبارطاجي معكم. واليوم بغيت نغسلو لان مده ما غسلتوش، وقلت نبارطاجي معكم ونشارك معكم اي حاجه. وما كاين دابا غير الجديد. اليوم غنغسلو لكم الطريقة باش كنغسلو المويطير. عندي دوز معايا طونه حرور، الله يعمر ليه الدار، هذا هو رجلي. المهم اخوتي نغسلوه، يا بسم الله هكاك. كنديرو الماء، المياه باردة، نديرو ليه المياه. نديرو المياه بحال هكا. دابا اخوتي كندير المياه ديال الطريقة باش كنغسلو ديما. هو هادشي اللي كاين الخوت، اي حاجة نبارطاجيو معكم نوريكم الطريقة كيفاش كدير هكا. انا سيدي عمر لي الدار الموتور، دوز معانا طور وحرور. واش هادشي دابا راه عندي لمدة شي عام ونص بحال هكا، ما عمري جات الوقت باش نوريه. واليوم بغيت نغسلو، قلت راه نبارطاجي مع الاخوان وهادشي اللي كاين. ها هو دابا المياه ديالنا، نعمرو شوية الزيت حيت هنا. هانتوما الاخوان نديرو شوية ديال الرغيوه، كلشي على الرغوه، الرغوه ما كاين حتى حاجة. الرغوه مزيان. دابا الرغوه مزيان الاخوان، ها هو نديرو هكا. نديرو الاخوان حتى بالماء ترجع دوبلفي هنايا دوبلفي. رجع اخوان هاد الطريقة كيفاش مرة مرة كندورو به، ندورو به رجلينا. اي والله يزيدنا من عندو، الله يحفظنا من الله. بارطاجيو معكم الموطور ديالنا سوبر كيب، هذا هو سوبر كيب. عندي مدة دابا شي عام ونص ما عمري جات الوقت باش نبارطاجيو معكم. مرة مرة كنضربو ليه السيدة. هو سبحان الله اللي فيها الزيت نخليوها حتى الاخر. اخوان ويضرب الرغيوة هكا، كندورو مرة مرة هازين به رجلينا، كنمشيو به للقهوة، كنطلعو به كما عجبنا كنمشيو. الحمد لله تمناو تسنى خلاوها، المهم قادرين به غرض الاخوان. المهم الاخوان راه قادرين به غرض والحمد لله، ما عندناش وما خصناش الحمد لله. من عند فضلو بقات يحمل الواد، شي تقول ما لا ولا ما عنديش، بقى كنا شي حاجة الله يوصلو بها. عندنا مويطير هازين به. واخا ندير لكم الاخوان مغامرات، هضروا الاخوان بغيتو مغامرات غنمشي به ثاني للجبل، وانا بغيتو الاخوان نديروها معكم. وانت تقولوا لي غدا نمشي للباساج وليت انا ما كاين ورك، ما نخليو زاكوره، ما نخليو وجطات، ونديروها الاخوان. ها هو. ديني من هنا، يعني صعب ما نديروش ولا ما عندك. او عندك طيح يا خويا، عندك طيح. اخوان بلاتي هبط لتحت. ويا اخوان بسم الله، واش اللي كاين؟ بغيتو مغامرات يا اخوان، نديرو مغامرات معاكم، ديروها ونفوتوها ليكم كما يقولوا. تفرجوا، انا نضحك معاكم، ما انا قاعدين نمشيو للجبال اخوان، نمشيو واخا نمشيو الاخوان، نمشيو للجبال اللي نخليو قلميم، نخليو طاطا تيو. هي كنت ديتو لي في الدار يكون ال pression، ولكن هنا التيو عيان ماشي مشكل، تيو عيان الاخوان. ونتمناو يعجبكم الفيديو. لا الاخوان علاش ما كنقيسوش بالماء؟ صراحة معايا راه كنت كنبقى نقيسو بالماء هنا وخسر ليا كلاكسون وخسر ليا، عاد قديناه، عاد قديناه الاخوان. واش ندير؟ مداعمة فهمتوش، غير مداعمة باش الموطور. اليوم والله تنبارطاجي مع الخوت، نقول لهم كيفاش تنغسلو الزيت ديالنا. كل واحد الله يحفظنا من عين بنادم، الله يحفظ جميع المسلمين وكاع اللي قلبو زوينة الله يحفظو، يحفظونا من القواسه. كاينين شي قواسه ماشي كاملين، ولكن كاينين شي وحدين الله يهديهم، الله يهديهم. ما كنبغيوش نهضروا على هادشي، ولكن كنبغيوش نهضروا على هادشي، ولكن كاينين سبحان الله وحدين ما كتجبدهم ما كتوصلهم حتى حاجة، ولكن هما ما حاملين. والله يهديكم على نفسكم، خلي هذا ما نعرف الله اعلم. هما اصلا ما كيحملوش، هما اصلا زادو ما كيحملو حتى واحد سبحان الله. هما اللي كيفهموا، شافوك كدير شي حاجة تتخربق، شافوك غادي مزيان هو ولا تيشفع. وانا عارف اخويا يعني هما نحشمو، ولكن ما فهمنا حتى حاجة. اللي درتي معاهم درتي حاجة خايبة انت ما مزيان، درتي حاجة زوينة بغيتش ما الله اعلم. لا والو، كل الله يسهل عليه، كل واحد يسهل عليه اخويا. توصلوا للقمر وما باقيين حاضرين عباد الله، فهمتي؟ الناس وصلوا للقمر وباقيين حاضرين عباد الله، كيكذبوا مع عباد الله. لا داك الشقا تلقاه، قلب على راسك، سهل عليك الله، قلب على راسك، دبر على راسك، مابقاش حاضي بنادم. المهم الاخوان ضربوا لي شي نصيحة، ارجع double V double V. دابا كنبغيش ندير ليهم الماء، داوات ليا الكلاكسون ودينا راه عمرو اليوم يضرب العالمية ثانية. والله مدامة راه ما غسلتوش. قلنا اليوم والله تنبارطاجيو مع الاخوان، بارطاجيو معاهم واش اللي الله الاخوان والسوق. كينفعني يا اخو والله الا كينفعني هاد الموطور، الله يعمر ليه الدار. شريناه وما ندمناش عليه، شريناه في 2000 والله ما عقلت، عقلت شي خير. المهم راه دابا عندي راه شي عام والصرف باش خرجتو. هادشي هو. اللي عطا الله السوق. عام ونص دابا باش خرجتو. وما عقلتش بالضبط، ولكن غيكون عنده شي عام ونص. الله. بسم الله. هادشي اللي عطا الله الخوت، ونتمنوا الفيديو يعجبكم. وما كاين الجديد، ما غبناش عليكم. كنا بغينا نرتاحوا شوية، وراه هضرنا على باش نرتاحوا ونعرفوا اش كنديروا. اما حنا راه حنا معاكم حتى نموتوا، لا متنا في هذيك الساعة. الله، فهمتي؟ يا الغالب اللهم حنا راه معاكم، ونرتاحوا شوية ونديروا شوية، ما عندناش مشكل. وهذه هي السعادة. المهم الخوت، نتمناو الله فيديو يعجبكم، وما تنساوش قلنا كلمة زوينة. الميطير هو هذا. لا عمر ليه الدار الموتور هذا دوز معايا طون وحرارة والله، وهزيناه بان الحمد لله. واخا ما كنتهلاو فيه شوية، ولكن داكشي اللي علينا راه كنديرو، الزيت ديالو plaquettes راه كنبدلوهم ليه، داكشي الاساسيات، ولكن ما مهليينش فيه.